انت اولى جامعه. دلوقتي اللي بيدخل الكليه هو اولى جامعه تحسه عامل بيبيع على نفسه. كميه قله ادب مش طبيعيه. كل الفيديوهات دلوقتي طالعه، يلا نقول لك نصايح اولى جامعه، يلا اقول لك ازاي ما تتقفش ان انت اولى جامعه، تعالى اقول لك نصايح تانية اول مره هتسمعها. محدش فينا دخل الكليه كان عارف ان هو المدرج هنا ده، وده المدرج هنا ده، وده هنا وده هنا، وكل قسم ليه سكاشن لوحده. مفيش حد كان عارف كل ده. كلنا دخلنا كليه زي بعض. ما تتكسفش انك تسأل. انت لسه اول يوم كليه ليك، طبيعي ان انت ما تبقاش عارف اي حاجه في الكليه، وطبيعي انك تسال. اشتروا هدوم جديده وروحوا بهدوم جديده وروحوا شكلكم حلو. محدش من الدفعات اللي بعد كده بيروح معفن يعني. اولى جامعه دي اسهل سنه هتعدي عليك. الدكاتره بتبقوا لطاف جدا، المناهج بتبقى قليله شويه. حاول تستمتع بيها على قد ما تقدر، لان اللي بعد كده تقيل يا معلم. انت اولى كليه ولسه داخل ولسه جديد وما تعرفش النظام، ولكن عايزه اقول لك على حاجه. الدكاتره حتى لو هتبقى لطيفه معاك، هي مش هتستحملك ياما. فتعامل مع الدكاتره كانها ابوك وامك عشان ما نخسروش بعض. ولو انت في كليه تربيه جامعه اسكندريه زيي، انا يا سيدي مريوم، وانا بقدم فيديوهات ليها علاقه بالكليه. وبما اننا بنتكلم على كليه التربيه بالذات جامعه اسكندريه، فالماده عندنا بتتقسم 100 درجه، 60 في الامتحان و40 في ايد الدكتور. ده فيه 40 درجه في ايد الدكتور. وشرط النجاح ان انت تبقى جايب في الورقه 28 درجه. وبعد كده يتضاف لك الأعمال بتاعة الدكتور اللي هي 40. ومفيش حد بيقفل أصلا ال60، يعني انت حتى لو جبت ال60 بالظبط في الورقة ومش عايز الأعمال اللي في ايد الدكتور، هتسقط بالظبط، لأن احنا عندنا النجاح من فوق ال60%. فانت لازم تحترم نفسك وتعامل الدكاترة كويس عشان هما كمان يعدوك. منتشر قوي في كلية التربية فكرة ان انت لو ما خدتش كورس في كام مادة كده هتسقط. ولكن في الكورسات ياما قوي اللي بيديها مش دكاترة. لو اللي بيديها دكاترة الكلية أصلا بتسكت مش بتتكلم. ولكن اللي بيديها بتبقى طالب زيك او حتى معيدين. بتبقى الكلية محذرهم اكتر من مرة ان الموضوع ده ما ينفعش. وخلي بالك في كلية تربية اسكندرية كمان الدكاترة لما بتقفشكوا ان انتوا بتاخدوا كورسات بره، هتنفقوا هم. يعني الدكاترة همها الاول والاساسي ان انت تستفاد من الكلية. وانت لو حضرت اكبر قدر من المحاضرات في الكلية صدقني هتبقى لامم المادة. الفرق بين الكلية والثانوية عامة ان انت مش بتذاكر طول فترة الكلية، ولكن انت بتذاكر مثلا اخر 20 يوم في قبل الامتحانات. ولكن اللي هيساعدك ان انت تذاكر على 20 يوم قبل الامتحانات دول ان انت اصلا تبقى حاضر المحاضرات في الكلية. فده هيساعدك قوي ان انت تلم المادة بسهولة في الاخر. كلية التربية او المجمع بتاع الشاطبي فيه مساجد ياما. المحاضرات ساعات مواعيدها بتتعارض شوية مع الصلاة، فحاول تخلص وتروح تصلي على طول. الجامع اللي في المجمع بتاع الشاطبي في وش كلية التربية على طول. على فكرة ما فيهاش مشكلة لو اخدت معاك اللانش بوكس، انا تانية كلية وباخد معايا اللانش بوكس وازازة المية او الزمزمية عادي جدا. يعني الاكل اللي من بره ده يلي علينا وعلى اهالينا وكمان مش نظيف. ولو كل يوم عملت نفسك باشا وهتشتري ازازة مية هيتخرب بيتك. فجيب ازازة المية معاك احسن. خلي معاك دايما نوتة اكتب فيها الملاحظات اللي الدكتور هيقولها. مش دايما هتكتب المحاضرة كلها، ممكن حد من زمايلك اللي بيبقوا أذكياء شوية بيكتبوا المحاضرة بينزلوها على جروب الدفعة. ولكن انت برضو اكتب حبة ملاحظات كده هتفرقك عن أي حد، وهتبقى عارف الدكتور ضاف هنا ايه وضاف هنا ايه. الحاجات دي بتبقى مهمة قوي وكلها اللي بتيجي في الامتحان. حاول ما تغيبش ياما بالذات لو انت في كلية تربية جامعة اسكندرية، لأن احنا عندنا 3 أيام غياب بس مسموح بيهم. وطبعا الشتا جاي فأجل الغياب ده للشتا، عشان انت لو جبت ال3 مرات دول كلهم في كل مادة هتتمنع تماما من ان انت تدخل الامتحان. فأجل الغياب ده للشتا على الأقل يبقى ليك عذر مقبول. وما تتكسفش ان انت اول يوم كلية ليك او انت اولى جامعة. محدش فينا دخل رابعة على طول ودخل التالتة وتانية على طول، لا كلنا عدينا باولى وان احنا مش فاهمين ومتلخبطين. فعادي جدا ما تتكسفش، اسأل براحتك. جروبات الدفعة والاتحاد دايما هيبقوا موجودين، اسألهم في اي حاجة. وبالذات الاتحاد بتوع اسكندرية جامدين جدا وبيجاوبوا على كل الاسئلة وخلقهم واسع. ما تنسيش وما تنساش بقى تعملوا لي فولو عشان اقول لكم معلومات تانية عن كلية تربية جامعة اسكندرية وعن المجمع بشكل عام.